انا نجو للمكتبه وانزل عبد الكريم باش نريفيزو للباك. انا نجو مع الزملاء تاعنا والزميلات تاعنا، وان شاء الله نتمنى هذا العام يكون الباك ساهل، وان شاء الله نتمنى التوفيق للجميع. رانا نوجدو كاع في الباك، ماش باقي لها بزاف، باقي لها شهر ان شاء الله. رانا نوجدو في المكتبة تاع سعيدة، زعما راه لمتنا كاع، رانا نجو نبحثوا فيها ورانا نحفظوا فيها، وان شاء الله نتمنى ان شاء الله كاع الجزائريين ان شاء الله الله يوفقهم في الباك، وان شاء الله يكونوا اسئلة ساهلين بزاف والله يوفقنا كاع ان شاء الله. سعيدة، انا جونا نقرو في المكتبة تاع وانزر عبد الكريم في سعيدة، ورانا نقرو غاية l'équipe هنايا وكاع. انا كنت حاسب نقرا وحدي في الدار، شاي رانا نقرو l'équipe لقيتها غاية، نعم لقيتها غاية، وان شاء الله نجيبوا الباك وان شاء الله يكون امتحان ساهل. هذا العام عندنا الباك، رانا في تجهيزات البكالوريا، ونتمنوا كاع الجزائريين ان شاء الله ينجحوا في هذا الامتحان.